عم يوسف واش يفكها. voilà تعجبني عم يوسف، راك الله يبارك لعبنا في الميدان، تعجبني الله يبارك. ولا برات ولا منير ولا زيد زيد هذا زيد هذا زيد هذا. يلا يلا يا كمال، يلا يلا خريده زينة اليوم. voilà très bien، الله يبارك الله يبارك الله يبارك، خيرات كبيرة الله يبارك الله يبارك، خيرات كبيرة اليوم بسم الله ما شاء الله. روح زيد زيد عم يوسف هذا، زيد زيد عم يوسف هذا، زيد. راهم يعرفوه هذاك عم يوسف، يعرفوه هذاكم، يعقلوه عم يوسف يعقلوه. اروح زيد افتح لي الكرتونه هذه، وزيدنا الكرتونه هذه، وزيدنا الكرتونه هذه، وزيد. اروح عمي لوحدك لوحدك من ثم، لوحدك من ثم، افتح لنا شوف هذه، افتح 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 الكراتون افتح. اروح يمنا لي راهي ماهيش قاعدة، وراهي وراهي هذيك اللي ماهيش قاعدة. قلت لك ازرب ازرب بلاش قاعدين، قلت لك ازرب بلاش قاعدين. هيا خالتي انا برت، هاني برت. وين هي؟ ها وراي هي خلاص خالتي. ها الله يبارك. نبداوكم بال promotion خاوتي، نبداوكم بال promotion. بسم الله خاوتنا يدي راهم بردوا خالتي. هاي هي خلاص الكورديون ازرق، بصح هي قافله خالتي ما حلتش اليوم، هي قافله ما حلتش اليوم خالتي العزيز. دير les gants دير les gants، هاي الله يبارك. كثروا لنا، قولي لهم كثروا ال partage، قولي لهم كثروا ال partage و les commentaires. افتح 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 عمي، افتح كلش من فوق كلش. انعم 65 هذا 65. بسم الله يا ربي بسم الله. مدام شوفي افتحي لي حبه اخي، انت كيما كيش قاعدة. اروحي عاونيني، اروحي عاونيني، شوف اروحي شوف. افتح لنا شوف عمي يوسف هذيك، افتح شوف، افتح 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 الله يبارك افتح. خريده زينة. كثروا لنا ال partage les commentaires خاوتنا، كثروا لنا ال partage les commentaires خاوتنا. هذه راهي في الزجاج تاع في الروز تاع ال dessert خاوتي، راك تشوفوا فيها الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. الحجم تاعها هاي قد ما قاعدة الحجم تاعها. ال quantité خاوتنا راهي ما كانش la quantité، كاينين 7 كراطن في الرابعة فقط. هذو شريتهم solde على واحد، هكذا بنكونوا متفاهمين. كثروا لنا خاوتنا ال partage les commentaires. تحطيم الاسعار خاوتنا يفركتكم غير على ال solde، غير على l'affaire، وغير على السوماني، ما تلقاو في حتى بلاصة. هذه حجم كبير خاوتنا، السعر تاعها 50000. اللي حاب ي profiter l'occasion خاوتي ما يراطيش، 50000 باطل بلاش. هذه كان يبيع فيها مولاها 85 90000. اليوم عن تحطيم الاسعار راهي بقداه قداه قلنا 50000 50000. اللي حاب ي profiter l'occasion الحجم تاعها كبير خاوتنا بسم الله ما شاء الله، السعر تاعها 50000. رانا قلنا لكم راهي ما كانش quantité. نزيدو نجيوكم لهنا لهنا خاوتنا. افتح لي تشوف جدي حبه برك، افتح لي حبه برك. هذا ما يقولوا له كاس تاع زمزم، هذا يقولوا له كاس تاع زمزم خاوتنا. ال quantité راهي كاينه la quantité، السعر تاعو قداه خاوتي 6 ب 25000، 6 ب 25000 هكذا، 6 ب 25. ال quantité راهي كاينه خاوتي 6 ب 25000. نجيوكم من لهنا بسم الله ما شاء الله خاوتنا. هذا راهو حجم كبير، راهو طاس خاوتي. هذا افتح لي تشوف جدي الله يبارك بسم الله ما شاء الله. هذا راهو حجم كبير خاوتنا، حجم كبير. 3 بقداه 3 ب 38000. ارحي اللوز عزوز 3 كيما هكذا خاوتنا ب 38000. la quantité خاوتنا تعطيهم الاسعار، تعرفوا تجيب لكم غير la quantité، لاه نجيب لكم la quantité باه الناس الكل تدي. زيد عندنا هذا promotion الله يبارك بسم الله ما شاء الله. هذا اللي عندي في الحانوت نبيع فيه انا ب 40000 خالتي، 25000 6 من تقولي احسن واحد. ادعي لي برك، هذا ما كان، ادعي لي برك اما العزيز، ادعي لي دعوه زينة. خاوتنا ليكم تفرجوا فيا، نحتاج من عندكم غير الدعاوي الخير فقط، هذا ما كان. ضميمه سامحيني تشوفي كاس تاع قهوة تاع تاي خاوتنا 6 ب 25000 promotion، 6 ب 25000. زيد هذا الله يبارك قداش السومه تاعو، فنجان تاع قهوة الله يبارك، هايل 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 هايل. شوفوا الله يبارك خاوتنا كاس تاع قهوة بسم الله ما شاء الله 6 ب 35000. دعوه الخير برك، هذا ما كان. 6 ب 35000. زيدني هذا منا 6 ب 45000 الله يبارك خاوتنا. شوفوا كي داير بسم الله ما شاء الله 6 ب 45. ال coupe-glace خاوتنا 6 ب 50000. عندنا هذه خاوتنا راهي affaire و bonne affaire 6 هكذا باطا 6 كيما هكذا ب 60000. هذه 60 خاوتي، هذه 60، هذه 60، هذه 65. المفقودة في السوق هذه راهي كاينه خاوتنا، رانا كل يوم نجيب لكم منها ومزاد كاينه منها la quantité. شرينا لكم منها الله يبارك 500 كرتونة بسم الله ما شاء الله خاوتي العزاز. هذه 6 ب 65. عندنا هذه 6 ب 60000، وعندنا هذه 6 ب 60000، وعندنا هذه عندنا ديك قلنا 6 ب 50. هذه 6 ب 50. نزيد نروحوا من هي صايف تحت لنا الكراطه من هي، روح اردك لنا على الكراطه من هي اللي جاي روح. ضميمه العزيزة. 6 ب 38، 38، 6، 3، 3 مش 6 خالتي، غلطت بركا. هذو 3 ب 38. اكل rose madame، هذه اكل rose، هذه كامل rose. ادي ما تراطيش خالتي العزيزه، ادي ما تراطيش. قلنا لكم هذه ب 25,000. الله يبارك خالتي العزيز، كل يوم جديد، كل يوم جديد خاوتنا، متوفر عن تعطيم الاسعار كل يوم. الله يبارك العزيز الغالي، صباح الخير خويا. منا خاوتنا راهي متوفرة خاوتنا، بسم الله ما شاء الله، خلوطه كبيرة راهي متوفره، اكثر من 2000 قطعه، اكثر من 2000 قطعه variées مخلطه، فيها الحوايج كامل اللي تحتاجوهم في الكوزينة كامل تصيبوهم لهنا هكذا. كلش ب 10,000 في العادة والعوايد، 10 حوايج ب 100,000. ها 10 حوايج ب 100,000. مليحة ولا ماشي مليحة؟ مليحة مليحة زينه، قال لك زينه. الله يبارك. نزيدو نجيوكم من لهنا، بسم الله ما شاء الله. عمي يوسف فرغت لنا كارطون بركه. لا لا، ها فرغ لي كارطون كامل عمي يوسف. هم كاينين ثلاثة، ثلاثة وهذا ثلاثة وهذا ثلاثة وهذا ثلاثه. روح ردك عليها المدني. خاوتنا نبداو لكم منا هذا تاع البرابش اللي جاو حوسوا عليهم ما لقاوش، جبناه بالخميس وخلصنا بالخميس. هذا حجم كبير خاوتي ب 35 فقط، سيراميك 35,000. هذا حجم كبير تاع شخاشخ، تاع برابش، تاع امورات، ديروا فيه واش حبيتوا. ها الله يبارك يهبل. عندنا هذا خاوتي سيراميك في الحجم الكبير ثاني، السعر تاعو قداه؟ زوج ب 35,000. la quantité خاوتنا راهي كاينه toujours la quantité مع تحطيم الاسعار، زوج ب 35,000. نزيدو نجيوكم لهنا. هذا بعناه العام اللي فات قداه؟ بعناه 85، 90,000 بعناه. هذا الحجم الكبير خلاص les ménages plafond. عمي يوسف روح لي هذا منا، فرغ فرغ، لا لا ما تخليهمش هكذاك، فرغ بصح فرغ. voilà très bien. voilà هذو اركويزين خاوتي، كاين ال ovale وكاين المستطيل، هذا معروف خاوتي 70,000 نبيعوا فيه. هذا ما كان الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. زيد ارجع لي دوك، هذا اللي ما كانش، هذا يعرفوه، وهذا هو ال ovale تاعو كيما هذا هو ovale خاوتنا. هذا في الحجم الكبير في الاركويزين، هذا تاع بيت بقبوقي تعرفوه وتعقلوه، هذا تاع بيت بقبوقي. عندنا هذا خاوتنا Luminarc حجم كبير، الله يبارك عندك وثقيل خاوتنا. هذا في ال Luminarc حجم كبير، بسم الله ما شاء الله. هذا فتح كريطينا فريدة بركة، نعم مع بعضهم كيما راه ناقص فنجان، ناقص نبيعهم ب 140,000، ناقص فنجاله خاوتنا. هذا قداه؟ 70,000، 70 برك. ايه بعناه ب 90,000 العام اللي فات الكبير هذا خاوتنا. هذا في ال Luminarc في الحجم الكبير، الله يبارك بسم الله ما شاء الله. جاي دائري حجم كبير خاوتنا، السعر تاعو 70,000 فقط. ال quantité راهي كاينه la quantité، بسم الله ما شاء الله. ها هذا 70,000. هذا ما كان، ادعيو لنا برك وخلاص، نحتاجوا غير دعاوي الخير، ما نحوسوا لا على الربح لا على الفايدة لا والو. نحتاجوا من عندكم غير على دعوه زينة من عند خاوتي الزواوله. هذا ما كان، الله يعطيكم ويرضيكم ان شاء الله، الله يعطيكم ويرضيكم. زيد افتح لي هذا يشوفوه، على بالي يشتي يقرا جون عزيز يقول لك بالك هي حاجة اخرى او حاجة اخرى وقاعد يتمسخر بينا. افتح افتح بي ام، افتح. هذا هو plafond ovale خاوتنا هذا. ها والله يبارك بسم الله ما شاء الله. هز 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 هز, هز. service à table شنو مزال فتحه؟ تاع 410، تاع 410 service à table. كاين بصح قدا قاعد نسي 6، كاين هكذا حسب 6 حبات. المهم يدي ها اللي يدي بيع غير المعرفة، اللي يدي غدوه يجي يدي ال deuxième plateau parce que نسيناه. خاوتنا هذا في ال ovale. افتح لي عبا عمي يوسف، افتح افتح. الله يبارك افتح، الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك خيراتك. يلا او شكون اللي برد؟ كلها انا حطيت روحي غير انا باك برد يا والله ميش على برده والو. هي وليدي خاوتنا 70 70 70,000. هذا ثاني 70 خاوتي 70. هذا الزوج ب 35، 4 ب 70، هذا الزوج ب 70. الله يبارك. هي هذه ندير لها كل 70,000، هي 70,000 بسم الله ما شاء الله. نجيوكم لهنا الحوايج تاع 10,000 فاتح الساعة هكذا، ساعة ساعة ونحن نديروا طيشهم تحت ونخليهم. واش فيهم نعتلهم، واش فيهم واش ما فيهمش. فيها هذه، فيها العلاقة هذه تاع ال potager، ها هذه سهلة طول تعلقيها في القجر تاع ال potager، هاي كيف تجي الله يبارك بسم الله ما شاء الله. وتحطي اموراتك لهنا هكذا، تحبي ديريها هكذا مدام وديري فيها les affaires تاعك هذو، ها هكذا بنا عطلك باك مدام وانت دبري راسك. عطيني نشوفوا حاجة حاجة من كل حاجة من ثم، عطيني حاجة حاجة من كل حاجة مدام. هاي الله يبارك. ودوك نزيدكم اعطيني حاجة من ثم، حاجة اخرى من ثم. هات واش فيها هذه؟ Voilà، الله يبارك خاوتنا. هكذا ومازالت كاينه كيما نقولوها الامورات بزاف. هكذا ديريها هكذا وتعلقيها، هكذا وتعلقيها. المهم خاوتنا راهي ب 10,000 فرنك. هذو ثاني خاوتنا راه كلش ب 10,000. اي حاجة تعجبكم ب 10,000، ومازال فيها بزاف حوايج، مازال فيها الجراره، مازال فيها كيما نقولوها بزاف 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 حوايج. هكذا 10,000، اي حاجة راح تعجبكم هنا ب 10,000. هاي حجم كبير ب 10,000. هذو هكذا زوج ب 10,000. كلش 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 ب 10,000. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. مرحبا بخاوتنا. المحل كي العادة العوايد خاوتي راهو في العلمه كيما رانا وتدوروا على اليمنى. المحل راهو في العلمه كيما رانا وتدوروا على اليمنى. اللي ما يحب يتعبش كيما نقولوها وما يسقسيش وما يحوسش، يسقسي على ما يسقسيش، يدخل لل Google Maps ويكتب تحطيم الاسعار للاواني المنزلية خاوتنا، العلمه فقط. الخير كامل تسيبوه متوفر خاوتي، الخير كامل تسيبوه متوفر. les jouets تاع الاولاد خاوتنا منيح 20، باي حاجة ب 20 هكذا. Les boxers تاع الرجال كاين ب 15، كاين ب 20. Les pains راهي كاينه، التقشير، الصوكات، الكارسو، الامورات خاوتنا، الخير كامل بسم الله ما شاء الله متوفر. كل خير تلقاو متوفر لنا، الله يبارك. الخيرات الكل كاينه، السيوانه وكاينه، السيوانه وكاينه، الخيرات كامل خاوتنا تسيبوها متوفرة. السلعة راهي disponible خاوتي، ال quantité راهي كاينه. الناس اكل تدي والناس اكل تدعي لنا باذن الله. التقاشر عندنا تاع 3 ب 10,000، تاع 4 ب 10,000، عندنا تاع 5000، 3 ب 20، 10,000 الحبة. كاينه السكر تاع النساء، les dossards راهم كاينين، ال cosmétique كاين. اصبر نزيد عقبنا من هنا للصالون من هنا، اصبر مادام قاعدين لي راهم. الله يبارك. Lingettes راهي promotion خاوتنا، lingettes راهي promotion. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. 4 ب 20 وعندنا منا زوج ب 15 هكذا. هاي الله يبارك راهي promotion تاع الشركة خاوتنا. كل خير تصيبوه متوفر بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. 20 بوني، 20 20,000. Les gants فرغتها كل وليدي، فرغت كلش ما خليت والو خاوتنا. Les gants تاع البنات، تاع العجايز، تاع الشيوخه، تاع الامورات، تاع les bébés. البونيات صابروا هنا برد ومدير يديه في الجيوب، صابروا هنا ثاني خالتي. هاو اليوم نقلشكم وليدي. يا بني اليوم اسمع، اليوم تضربوا فيها خلي ما نهدرش، وغدوه بربي ان شاء الله اسمع وجدوا الكابات تضربوا فيها صونه، صدقني يا تضربوا فيها sauna و massage مع بعضهم باذن الله تعالى. تذني تروح معنا، تروح خلاص هي باذن الله. طونوبيل تهز 5 عباد باك ديروا حسابكم. طونوبيل تهز، نبدا ب les joueurs تاوعي، نبدا بيا انا الاول، وعندي les joueurs تاوعي عندي 3 الله يبارك، مازالت بلاصة. ايه المهم الخي يبدا بنفسه الله يبارك. خاوتنا ها العريس او ليه اسمع، العريس خي تزيناه الجيجل قلشناه خلاص، العريس تزيناه الجيجل c'est bon. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. البونيات خاوتنا تاع البنات تاع الذراري كالعادة والعوايد. الخير كامل تيبو متوفر. سامحونا لمي ما تشوفي، سامحونا خالتي، سامحونا سامحونا سامحونا. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. 10,000 هكذا باكي ب 10,000. Voilà سامحيني لمي ما تشوفي. Voilà الله يبارك. سامحيني لمي العزيزة، بارك الله فيك. هاي هذه السلاكه، ولا يقولوا السلاكه هذه بروصه، بروصه. والسلاكه كيف مدايره؟ بكري كنا يقولوا السلاكه هذه ولا البروصه. هاي البروصه كاينه. خاوتنا هنا محل هذا كيما نقولوا جناح خاص بال cosmétique. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. هاي مكتوبة خالتي، كاينه ب 7000، كاينه ب 5000، كاينه ب 12000، صغيرة كبيرة ومتوسطه. الله يبارك. منا كي العادة العويد وكيما وعدناكم، هنا راكم تلقاو غير الادوات المدرسية خاوتنا. ال côté هذا اللي منا كي تدخلوا على اليمنى تاعكم تلقاو فيه غير الادوات المدرسية خاوتنا، راهي ما تخلصش، تقعد لنا هنا العام complet. في الصيف وتجيو اللي تحب كيما نقولها في الصيف ان شاء الله، في العطلة تاع الصيف تحب تشري مسطرة تلقاها كاينه عندنا، كاينه. تحب الالوان كيما نقولوها الملونة، الاقلام ملونة راهي كاينه. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. اي حاجة تحوشوا عليها تصيبوها لهنا. مرحبا بكم. الرامه وكاينه، الرامه وكاينه. ها الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. سامحني بابا عزيز يا خاوتنا، الرامه كاينه ب 55 وكاينه تاع 15 هكذا، تحب باكي هكذا ب 15 فيها 100 حبه. خاوتنا منا هذو 10,000 فرنك القطعة، هكذا فيها بزاف كيما نقولها اشكال وانواع. الله يبارك، 10,000 فرنك القطعة. كاينه منا وكاينه منا ثاني. الله يبارك، ها الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. عامل الاشكال خاوتنا راه متوفرين هذو. الله يبارك، يحتاجوهم العجايز بزاف بزاف. ها هذو يحتاجوهم العجايز. ها الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. وليتي واش راكي؟ واش ديري بها؟ ها؟ قالت لك نناك، واش راح دير فيها نناك؟ وراينا هذيك هي نناك اللي من هي خلاص. اعطيها ال sachet، اعطيها بلو، اعطيها ال sachet، اعطيها ال sachet العجوز هذيك مني. ها ورايدي، ها ورايدي تحوس على. سامحوني تشوفوا الاولاد، سامحونا تشوفوا. وراو ينال activer شوية، دخلنا للداخل، activer شوية. منا كي العادة العوايد خاوتنا 5000 القطعة راهي متوفرة، اشكال وانواع ثاني تاع les pâtes تاع النساء، راهي فيها الخشينه، فيها الرقيقة، فيها كيما نقولوا اللي بالالوان، اللي فيها ال simple، راهي متوفر الخير كامل تصيبوه خاوتي. مرحبا بالجميع، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.